بسم الله. موسى. نعم. شي الاله هذه الله يبارك، شوفرولي هذه ولا بورش ولا ما فهمناهاش؟ هذا جينيرال موتورز. جينيرال موتور، شو هو جينيرال موتورز هذه؟ جينيرال موتورز هذا انس la 2 لتر، la 2 لتر chaîne حديد، ماهوش chaîne plastique. la chaîne حديد. اه، la 2 لتر TCDI ولا VCDI. هذا راهو كاين في الكروز والكابتيفا في جينيرال موتورز هنا في الجزائر. ايوا. هنا اللي تواجد. كروز وكابتيفا la chaîne. كروز وكابتيفا. وهذا الموتور هذا انس عنده خوه la 2 لتر 2. la 2 لتر 2. ها la différence بيناتهم هي في code moteur. هذا code moteur تاعو A20 DMH، ولا 2 لتر 2 يجي A22 DMH. ولكن les deux codes moteur كاينين في 163 حصان فقط. في ال A22 DMH كاين des cas وين يجي 184 حصان، la 184 chevaux. سما تيربو موش هذا؟ تيربو يتبدل، كاين تيربو واحد اخر. هذا 2.0، الاخر 2.2. ها في الحالة هذه في la 2 لتر 2 كاين جوج طوموبيلات ثاني اللي هي هنا في الجزائر كاين غير كارتيفا، parce que récemment ما كانش طوموبيلات، ما كانش لانتارا وما كانش الويستروم، donc كاين غير le كارتيفا la 2 لتر 2 184 حصان. والكروز؟ الكروز في la 2 لتر، ماشي في la 2 لتر 2. ايه، 2 لتر ولا 2 لتر 2 نقدروا نركبوه ولا ما نقدروش؟ نقدروا نركبوه، الموتور راهو موتور واحد. الموتور باك ماهوش turbo. même turbo، turbo واحد. تيربو يختلف، وين يختلف؟ يختلف بين la 184 و la 163، لانه ال 22 DMH هذا اللي هو la 2 لتر 2. هذه la 2 لتر 2. فيه deux puissances، كاين وين يجي 163 حصان وكاين وين يجي 184 حصان. ايوا، سما كي يكون 163 راك turbo direct. Autrement la différence وين تكون؟ La différence تكون في la cylindrée، يعني في les chambres، في les chemises كاين différence. في la 2 لتر 2 يجي 2231 centimètres cubes، وفي الاخر في la 2 لتر يجي 1998 centimètres cubes، يعني يختلف l'alésage ويختلف la force، mais le moteur neuf c'est le même moteur neuf يا اخي، فهمتني؟ والموتور هذا راهو معروف بالغلاء الفحش تاع les injecteurs تاعو، تاع la pièce تاعو. ال collecteur تاعو رخيص بالك. دائما نفكرك والناس يشاو مليح. هذا اصحاب الميدان. وتحياتي الناس اللي راهم في الميدان. هذا ال collecteur هذا انس في 2016، يعني الناس اللي راهي تشفات تهدر، كان يدير 22 23 مليون. مولين الميتي. هذا ال collecteur هذا تاع البلاستيك. كبير. والموتور هذا راهو موتور قادر، موتور قوي، يعني جماعة الفولكس فاجن والمرسيدس ما يغيظهاش الحال، فهمتني؟ Parce que هذا الموتور هذا من ناحية تاع la puissance ما كاش constructeur يقدر له، يعني لا فولكس فاجن، لا سيات، لا مرسيدس، لا حتى واحد. هذا المحرك هذا انس من صفر ل 220 كيلومتر في وقت قل من 50 ثانية. قل من 50 ثانية. يعني الموتور كي شي مضبوط تقدر تطلعها في 38 ثانية، كاين حتى وين يطلعوها في 40 ثانية. هذا ها الموتور هذا من صفر كيلومتر حتى ل 220، حتى ل 220 في 40 في 40 ثانية. بسم الله ما شاء الله. اذا عشا اكثر من 50 ثانية عرف بلي الموتور هو راح. موتور قوي، فهمتني؟ صح، كون جبنا la boîte vitesses مع او مع la boîte ثاني معاه. معاه ال boîte. الله يبارك. Boîte vitesses automatique. Automatique. ها jumelée هذه هاي تجي 6 rapports، même في ال boîte manuelle ثاني تجي 6 rapports، je pense هذه 6 rapports، non c'est 6 rapports، 6 rapports. موتور يركب boîte manuelle موسى. يركب boîte manuelle. La boîte تقلبتها هكذا خارج. هذا ما كانت. كي 2 2.0 في الكابتيفا، في الكروز، في la chaîne حديد. ها المهم. في النوفو 2013 فما فوق. شوف الاخوة الافاضل، اللي يضرب numéro châssis تاعو ويخرج له code moteur 20 DMH ولا 22 DMH، العرض هذا يعني. والله Z 20 S 1. والله Z 20 S 1 في لوبل، بصح نهضروا في la chaîne حديده. La chaîne حديده. ما نهضروش في la chaîne plastique. انا لا جبت les codes moteur هذو، لا جبت les codes، ال code moteur LMP، ما رحتش الاخرين باش ما تجيناش صعيبه، باش نفهموها بالخف. بكل بساطة موسى. نعم. بسم الله، الناس بزاف راهم يستناو في السومه. السومه حالي ماهوش، ما كانش على كل حال الموتور غير متواجد، وكي يكون ما كانش تحت 90 مليون هذا. ف la chaîne حديده. كي نبدا نقول les composants تاعو، كون نبداو ب les injecteurs نقولوا 15 مليون. وكون يعرفوا الناس. تاعو لحقوا وين باعوها موسى ثاني 15 مليون. انا على بالها. هذا c'est raisonnable، كنت تعرف القيمة تاع المحرك هذا انسى. نعم. كنت تعرف القيمة تاعو هذا. شوف في الفئة تاعو، يعني les moteurs la 2 لتر ما كاش موتور كيما هو. ما عندوش منافس. يعني قلت لك مع جميع احتراماتي les autres constructeurs، شوفرولي كروز راهي طوموبيل classe. La classe. يعني بالك يعني تشوف شوفرولي كروز سيارة عاديه، ماشي سيارة عاديه، c'est voiture de classe. والموتور هذا حدث ولا حرج، يعني من القوة اللي ولد فيها، من la vitesse اللي فيه، ما نقدر نقول لك ما عندوش خوف. شحال اللي ولا السومه موسى؟ 90؟ لا لا، السومه، شوف السومه، خاوتو خاوتو، اعي ما اقول. خاوتو يديروا 90 مليون انس، خاوتو يديروا 90 مليون، سمعت؟ ويستاهل اكثر. شحال نقصوا؟ 10 موسى. ما نقصش 10. رقق وبيع. الرققه. العافية 12 شهر انس خويا. ترقاك تاع جروباك اللي الترقاك اللي معولين عليه راني نهضر، خاوتو يديروا 90 مليون. قسم على اثنين. 45. 45 بالباطه. الله يربح.